أخبار اليوم. الاسعار عندي انا ارخص من بره بفرق جامد، ان احنا حاجتنا بتبقى طازه اول باول واسعارها شعبي يعني في متناول الجميع. نعمل مقارنه، ده بره بكام وهنا بكام؟ ده بره ده ب6.5، ده بره بيتباع ب8.5، وعندي انا ب10 ده بيتباع بره من 12 ل 13 جنيه. كام تربيع وكام ده؟ ده ب7.5. ده شنطة رمضان ب6.5، ده معمول لي شنطة رمضان عشان بتعبى في الشنطة. سعره برضه بره كام؟ ده بره ب9. خليه يقرب بقى جنبه. لا ده ب8.5 برضه، هو السايد. اديني التلفزيون. احنا هنا عندنا تعبئة حجوة، وبعدين البلحة نضيفة، احنا فتحنا البلحة وطمنا إن ما فيهاش أي حاجة. ده تعبئة مش الدهون. احنا بنراجع على الحاجه قبل ما بنستلمها ونطمن عليها، لو فيها اي عيوب ولا اي حاجه احنا بنرجعها لها، ما بنستلمهاش. اتاكد ان اولا كل المنتجات موجوده اسعار مش حاجه يعني خلاص.